اليوم غادي نشوفو صفحة 150. عندنا ليكسيك لي فامي دو سونس، يعني عائلات المعاني. j'observe et je découvre. نشوفو هاد النص هذا. plusieurs citoyens marocains، العديد من المواطنين المغاربة. docteur أطباء، infirmier ممرضين، pompier يعني البومبية، soldats et soldats العسكر، ont participé شاركوا à l'action de solidarité في عملية التضامن envers مع les habitants الساكنة ديال الحسيمة مدينة الحسيمة après le séisme بعد الزلزال اللي كان ضرب الحسيمة. ils ont apporté جابوا une aide efficace مساعدة فعالة aux sinistrés. les sinistrés هما المنكوبين، الناس اللي ضحية لهاد الكارثة هادي. شنو جابوا لهم؟ جابوا لهم de la nourriture، جابوا لهم الماكلة، des médicaments الأدوية، et des vêtements والألبسة. هاد اللباس شنو فيه دي تريكو اون لان، تريكويات ديال الصوف، مونطو المعاطف مونطويات، et بونطالون السراول ont été distribués توزعوا على الناس. دوك الناس اللي كانوا ضحايا ديال الزلزال وزعوا عليهم هادو مونطويات وسراول وتريكويات ديال الصوف. نعاودو نقراو النص. plusieurs citoyens marocains, docteurs, infirmiers, pompiers et soldats ont participé à l'action de solidarité envers les habitants d'El Hoceima après le séisme. Ils ont apporté une aide efficace aux sinistrés. De la nourriture, des médicaments et des vêtements, tricots en laine, manteaux et pantalons ont été distribués. Manteaux et pantalons ont été distribués. Je manipule et je réfléchis. نحاولوا نجاوبوا على هاد الأسئلة. قالك relève tous les mots qui ont un lien. جبد من النص جميع الكلمات اللي عندهم رابط un lien par le sens رابط بالمعنى avec le mot en couleur اللي عندهم تقارب معنوي، يعني نفس المعنى مع هاد الكلمة اللي بلون مغاير. شنو هي الكلمة اللي بلون مغاير؟ غنشوفوها فيتمون. شنو الحاجة اللي مرتبطة بفيتمون هنا في هاد النص كامل؟ فيتمون نشوفو كنلقاو تريكو اون لين هو التريكو ديال الصوف، مونطو اي بونطالون معاطف والسراول. اذا شنو اللي مرتبط هادو كاملين كينتميو لنفس العائله ديال اللباس ديال الكسوه، تريكويات ديال الصوف، مونطويات والسراول، هادو كاملين من نفس العائله. شنو هي لا فامي دو سونس؟ هي هاد فيتمون. بحال نقولوا اللباس هادو كيتسماو داخلا في اللباس، بحال كيجيو تحت المظل ديال اللباس. بحال مثلا نقولوا الفواكه، البنان، التفاح، الليمون، الفريز، هادو كيتسماو فواكه. هاد فواكه الاخرين كنذكروا مثلا نقولوا الخضر، بحال هادي الخضر غتلقى فيها الطماطم، البطاطس، الجزر، الخضر. فهمتوا؟ اذا هذا هو اللي كنقصدوا بلي فامي دو سونس. هذه عائله ديال المعنى، عائله المعنى، وكتضم هادو بحال افراد العائله. هذه عائله وهادو الافراد ديال العائله. اذا نجاوب على السؤال. اذا ها هما الكلمات اللي عندهم علاقه مع ديك فيتمون، مع اللباس، مع الكسوه. تريكو اون لين، مونطو، بونطالون، هادو اللي في النص فقط، اللي مذكورين في النص. لان ما كاين حوايج اخرين مثلا شوميز، كالسو، كاين بزاف ديال الحوايج اللي ما هضرناش عليهم في النص. هنا قالك طلبوا منك غير اللي كاينين في النص. ندوزو للتمرين رقم 2 نشوف شنو مطلوب منا. قالك ثانيا ميديكامون الادويه est un mot étiquette اللي هو واحد الاسم، واحد التسميه كبيره اللي ممكن تضم اسماء صغيره بحال اللي شفنا قبيله. تسميه كبيره ولا لافته اللي ممكن تضم حوايج صغار. مثلا سو سو مو ايتيكيت، تحت هذه التسميه الكبيره ولا هذه اللافته اون بو روغروبي نقدروا نصنفوا دي نون كوم، نحطوا مثلا ميديكامون شنو نديروا تحتها، شنو اذكر لي الادويه اللي نديروا تحتها. سيرو، كومبريمي كاينه، سيبوزيتوار هما قويلبات،
بوماد هي البوماده اكسيتيرا. مجموعه من الحوايج نقدروا نديروهم في هاد الادويه. كاع الحاجه اللي داخلت كنسميوها دواء راه داخله مع هاد ليتيكيت كبيره اللي سميتها ميديكامون. شنو طالب منك؟ قالك غوليف دون لو تيكست. دابا فهمتي انت شنو كتعني التسميه، اش كتعني ليتيكيت ولا لا فامي دو سونس ولا عائله ديال المعنى. قال لك في النص relève dans le texte un autre mot étiquette. جبدنا ديك العائله ولا ديك الراس ديال ديك التسميه sous lequel اللي تحتها tu peux regrouper اللي تحتها ممكن تصنف des noms اسماء بحال comme viande légumes viande اللحم légumes الخضره fruits الفواكه لي الحليب. هادو كاملين داخلين في واحد التصنيف. شنو هاد الصنف هذا اللي داخلين فيه؟ شنو نقدر تقول؟ نشوفوا النص ونتاكدوا هاد اللحم وسميتها والخضره والفواكه والحليب فايش داخله. نوليو نشوفوا النص ونتاكدوا. اذا هاد الماكله فاش داخله؟ اللحم هنا. اذا ها هي دو لا نوريتور داخله في الماكله. لا نوريتور الماكله هي اللي فيها اللحم الخضره الفواكه والحليب. اذا هذه غنكتبوها. اذا لاحظتوا فيوند ليغوم فروي اللي داخله في الماكله لا نوريتور. هنا نشوفوا السؤال اللي تحت منه قال لك relève dans le texte. قلب لنا في النص لي مو الكلمات que tu peux mettre اللي نقدروا نحطوها sous le mot étiquette de métier اللي نقدروا نحطوها تحت الملصق الكبير ولا اللافته الكبيره ديال المهن خدامي. شنو الخدمات اللي مذكورين في النص اللي ممكن نديروهم تحت ميتي؟ مثلا ميتي هو اللافته الكبيره وتحتها عناوين صغار. شنو هما؟ هو نشوفوهم في النص. نشوفوا المهن اللي كاينين هي دكتور مهنه في المهن كتسمى حتى هي ميتيي. انفيرميي حتى هي ميتيي فرامليه. بومبيي حتى هي خدمه. سولدا حتى هي خدمه. كنظن هادشي اللي كاين في النص. اذا نكتبوا هادو احنا كتبناهم دكتور انفيرميي بومبيي سولدا هما كاملين داخلين في هاد المهن الخدامي. ندوزو لجو غاتيان. هاد الصورة هادي داير لك ديال الماكلة لا نوريتور كاملة كتسمى ماكلة. جو غاتيان قالك لي مو هاد الكلمات بحال تريكو مونطو سروال بونطالون سون ليي كاملين مرتبطين باغ لو سونس مرتبطين بالمعنى يعني عنده قرابة لبعضياتهم في المعنى. ils forment une famille de sens كيشكلوا لنا عائلة ديال المعاني. on peut les regrouper نقدروا نصنفوهم ولا نضمهم sous le mot étiquette vêtement. نقدروا نديروهم من الملصق الفوق ديال أغذية. مثلا نديروا أغذية الألبسة فيتمون الألبسة وندير تحتها تريكو مونطو بونطالون. بحال كنتو كتلعبوا خضار فواكه لكتو اسماء بنات اسماء اولاد مدن. هذاك هو لي زيتيكيت. راه نتوما دابا كاملين فاهمين شنو بغينا نقولوا. كدير واحد العنوان كبير وكدير مثلا خضار وكتبقى تعزل شي حرف وكدير اللي كاينه في الخضار. هذاك هو ليتيكيت الكبير هو اللي كيضم دوك الاسماء الصغار. مثلا نقولوا ايام الاسبوع نقولوا الاثنين الثلاثاء الاربعاء الخميس الجمعه السبت والاحد. هادو كتدخل في ايام الاسبوع. نقولوا شهور السنه هذه اتيكيت كبيره. نقولوا يناير فبراير مارس. فهمتوا شنو كنقصدوا دابا؟ نقولوا مثلا الفصول الاربعه الفصول ديال السنه. نقولوا مثلا الربيع الخريف الشتاء الصيف. فهمت؟ اذا هادو هما لي زيتيكيت وكيشكلوا اون فامي دو سونس واحد العائله ديال المعنى. ندوزو دابا للصفحه 151. جو مونطرين كيك retrouve لقالينا l'intrus يعني الدخيل dans chacune de ces listes écris-le. الدخيل هو البراني يعني الكلمه البرانيه على العائله. مثلا هنا غنشوفوا بلو زرق روج حمر نوار كحل بلون بيض. هنا سولي شمس. اذا شكون اللي كيبان لك هنا كلمه برانيه كلمه دخيله l'intrus هو السولي. ان هادو كامل كيدخلوا في ليتيكات اللي كيدخلوا فيها شناهي هي ليتيكات ديال الالوان لي كولور. هادي ما صالحاش. اذا سولي ما صالحاش. وهادي غنشطبوا عليها هنايا. هما ما طالبش منا ولكن باش نوضحوا سولي ما انتروي ما داخلاش. ندوزو لهاد الليسته الثانيه. بي عندك اورانج برتقال بوم تفاح غاقل مسطره بانان الموز ابريكو المشماش.
اذا هادو كاملين الفواكه الا هاد المسطره ما عرفناهاش اش كدير هنا، اذا نضربوا عليها. هذاك هو لانترو الداخل البراني. غايقل. ندوزو اللي تحتها. غوب كسوه، بونطالون سروال، طابله، شورت، مونطو معطف مونطو. اذا شنو اللي ما داخلش في الحوايج لي فيتمون؟ هي الطابله. الطابله ماشي من الحوايج، اذا هو لانترو. طابل. واضحه. هنا شنو قايلين لنا؟ reconstitue les deux familles de sens. عندنا هنا جوج عائلات ديال المعاني، نظمهم كل وحده بوحدها. هنا عندنا شاز كرسي، تي اتاي، كافي قهوه، ارموار هي خزانه، طابله، لي حليب، بيرو مكتب، جو دورانج عصير ليمون، لي ناموسيه، او ما. اذا شنو هما هنا لي فامي اللي تقدر تلقى دو سونس؟ عندنا جوج. كتلاحظ بان هادو شنو هما؟ تي كافي، ماشي تي كافي لي او جو دورانج. هادو اش كيتسموا؟ حوايج كيتشربوا. اذا مشروبات كنسميوهم دي بواسون. دي بواسون مشروبات. غنديروهم هما هاد تي كافي حليب قهوة. شنو عندنا موراها؟ لي. شنو موراها؟ جو دورانج كملوها باش تبقى تنير بلاصة. هنا دير او الماء. جو دورانج هي نقولوها من هنا، وعندنا الماء. واخا سيدي. شنو موراها؟ شنو هما العائلة الأخرى؟ العائلة الأخرى كنلقاو فيها مكتب، خزانة، طابلة، كرسي، ناموسية. إذا هادو كيتسماو الأثاث ديال المنزل. اش كيتسماو؟ دي موبل دو مازون. دي موبل. ما تخلطلكمش موبل مع ايموبل. ايموبل بناية، موبل هي الأثاث. دي موبل. شكون هما؟ شاز كرسي، أيضا أغموار ماريو صغير ولا خزانة، طابلة. عندنا هنا شنو؟ بيرو. نعاودو نكتبو هنا تحت بيرو. شنو موراه؟ لي ناموسية. حنا كملنا. هادو هما لي دو فامي دو مول اللي عندنا في دوك الكلمات. ندوزو ل جو ميفالو. شوفو شنو طالبين منا. جو ميفالو قالك trouve le mot étiquette correspondant à chaque famille de sens. écris-le. عندك واحد العائلة ديال المعاني ديال الكلمات، كتب الاسم ديالها الكبير. مثلا هنا دي بواسون عاطينك هما هاد الكلمات هادو. عاطيك مثلا هاد الكلمات وقال لك لقالي هادي شنو نقدروا نسميوها. عاطيك مثلا هاد الكلمات وقال لك لقالي هادي. اذا هنا غنشوفوا كاروت، بوافرون، بوم دو تير، اونيون. كاروت هو خيزو، بوافرون فلفله، بوم دو تير هو بطاطا، اونيون البصله. اذا هادو شنو العائله؟ شنو العائله هادي؟ عائله ديال المعنى. هادو دي ليغوم، خضر. هادو دي ليغوم. ندوزو للائحه اللي موراها. اللائحه الثانيه فيها بالون كره، كوردا صوتي حبل ديال اللي كينقزوا عليه، كينقزوا به الاطفال اللي كيلعبوا به. بوبي دميه. اورس اون بولوش هو داك النونوس، داك الدبيب الصغير والنونوس. اذا هادو كاملين شنو كيتسماو؟ هادو كاملين شنو كنسميوهم؟ دي جوي، العاب ديال الاطفال. دي جوي. ندوزو اللائحه اللي موراها. هنا مثلا عندنا غوز ورده، جاسمين ياسمينه، ياسمين الورد ديال الياسمين. كوكليكو هو داك بحال هو شقائق من داك الاحمر. توليب ونبات ديال الخزامه كنقولوا توليب. اذا هادو كاملين كيدخلوا فاش؟ دي فلور، الورد، ولا دي بلونت،
ولكن دي فلوغ، هادو كاملين ورود ماشي نباتات، هادو كاملين ورود دي فلوغ. ندوزو للسؤال رقم 7. شوف شنو مطلوب منا. قال لك كومبليت شاك فامي دو سونس افيك 3 مو. كمل هاد استونسيل دو كويزين، هما دوك الحوايج ديال المعن ديال الكوزينه. عندك كاسخول، غتزيدها شي 3 كلمات اخرين. هنا اللي تحتها بيجو مجوهرات، بوكل دوغي عطاك الحلقات، نتا تزيد شي 3 اخرين. هنا بواسون، هذيك راه بحال معاوده لك غنقولها من الحيط. بواسون او عندك الماء، وعندك كيما شفنا قبيله جي دورونج، شفنا لي، شفنا بزاف ديال الحوايج، نتا تكملهم هادو كامل. كتبتهم باش ما يجيش الفيديو طويل. هنا الحوايج ديال الكوزينه، المعن ديال الكوزينه، كاسرونه هما داير لك، وقال لك كمل. هنا كوكوط، كوطو، موس، كويير، معلقه، مارميط هي جميله، مرميطه، اسيات، طبسيل. نشوفوا دابا المجوهرات، بيجو ولا الحلي ولا هذا. بوكل دوغاي الحلقات، درنا لها الخاتم. براسلي راه معروف، براسلي. غورمات كذلك معروفه. شان هي السنسله. هنا المشروبات عندنا هما عاطينك الماء وانت كتكمل. جو دو سيترون، الفوق داير لك جو دورونج، هنا داير العصير الحامض. هنا اتاي عاودناه، لو لي، الحليب، كافي، زدنا بيير، البيره هي من المشروبات. اذا هنا نكونوا كملنا الصفحه 151.